بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ لكم بإذن الله بهذو تاع كوزينة، حاجة شابة ورخيصة، شابين بزاف هذوما ويشربوا الماء هايلين، و les motifs تاعهم ما شاء الله الكريم. تاع الترك هذو حسين، تاع الترك فيها وحده كبيرة وحده صغيرة. 150,000 150. عندنا وحده هذه الثالثة، هذه فيها بزاف، فيها شابه شابه هذه، وهم يبيعوا فيها غالية، السومه ما شاء الله بزاف. سقساونا على تاع كوزينه، هاي كاينه، هاي كاينه منها شابين شابين بزاف، ما شاء الله. ها هذه تاع الفراشط والطباصة، هذه ثاني، هذه تاع الفراشط فرشيطة ومغرفة، شابة شابة. زيد زيد وري لهم بك شي وحدة تعجبها، زيد جبدها، شابة ما شاء الله هايلة. بصحتكم خاوتنا وخاوتنا في Alger، في تيبازا، في القليعة، في في القليعة، اجبد وري لهم في القليعة، في تيبازا، في بومرداس. المهم خاوتنا 48 ولاية يجوا لينا بوسعادة، نحيو خونا بوسعادة. وهذاك تاع واسمو تاع البارح، شكون هذاك؟ بوسعادة، بوسعادة وثاني البارح بزاف، لا راهم يجوا بزاف. مرحبا بكم كاع خاوتنا. دير هذيك تاع الفاكهة هذه شابة. المهم صدقت شابة، زوج حبات 150 150 150. زيد هذه، هذه شتا مليحة هذه، هذيك 150,000 150، وحدة كبيرة وحدة صغيرة. بصحتكم خاوتنا. زيد واش عندنا حسين؟ عندنا اليوم جديد، كاين جديد اليوم، كاين هذا البيماك شباب، هذا منتفخ هايل ما شاء الله الكريم. 600,000 600، la finition هايلة، وحدة صغيرة، وحدة صغيرة. زيد كاين هذو، ها هو ال couvre-lit حسين، ها couvre-lit هذايا ثاني راح نديرو له واحد السومه هبال 800,000 800. ها هذا باذن الله ما تصيبوه بهذه السومه، جاي كاع محفر، محفر بروكار هايل شباب بزاف، والسومه تاع ال solde 800,000. ها la guipure كيما تشوفوا فيه، ها هاو هنا 800,000. زيد تاع ال salle de bain، ها 3 pièces 100,000، 3 pièces 100,000، شابة ورخيصة، شابة ورخيصة بإذن الله. فيها ال jaune ثاني، فيها ال jaune وفيها ال marron، cinq couleurs. زيد كاين هذا ال couvre-lit ثاني شباب، 3 couleurs ورخيص 220,000 220,000، فيه 4 pièces، 4 pièces. ها زوج مخايد، ها هم ثاني la finition ما تهضروش عليها، شابه الله يبارك. زوج مخايد كبار وحده صغيرة، وحده صغيرة، 4 pièces. les couleurs كاين الباج، كاين blanc cassé، وكاين ال rose، 3 pièces، وكاين ال grenat تاعو، وكاين واحد دخشين عليه 350,000. ها 350,000 satiné، هذا satiné 350. زيد طلعناها. ها كاينه هذه ال couverta، couverta تاع 200 خلاصت وعاود دخلناها تاع 200,000 شابه. climatiseur يبرد هذا ولا مليح؟ الحمد لله. هذه شابه ال couverta هذا، هذه ال tapis رشيد، ال tapis الحمد لله تفكرناها. ال tapis هاي فيها 6 couleurs. ال couverta 200,000 200,000، شابه شابه ورخيصه. هاو التحفار تاعها، هذه مولفين نخدموها وعجبتهم كاع. هذه تاع les cent deux، تاع les cent deux هذه ما طلعناش 450، ها 450. شفتو هكذا غير هكا، غير بالتصاور حسين. فيها هذا ال couleur هكا دايرة ال motif تاعها، motif شباب هذا غالي ال motif هذا. وهذا ال couleur وهذا ال couleur 450,000. المهم احنا السومه رخيصة باطل، سومه هايلة خاوتنا. مرحبا بكم في بجايه، في بومرداس. ايه تاع بجايه. الاخ هذاك تاع بجاية في كل مكان. وكاين هذا ال tapis رخيص ثاني، رخيص وشباب، شباب بزاف. والسومه ما شاء الله 680,000، 680. ها 2 على 3، تصيبوا 10 سنتيم ناقص منا 10 من الفوق، هما يقولنا 3 على 2، هي تصيبي 10 10 ناقص. فيه واحد الربعة ولا خمسة. فيه les couleurs. المهم كي تجوا نوروه لكم. المهم هذا كاين وكمية محدوده، هذه السلعة كاع كمية محدودة هكذا خاوتنا. وبارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. بارطاجيو لنا غير هذا الفيديو، الله يجازيكم وبارك الله فيكم. وكاين ال solde وكاين السلعة. هذه tapis شابه بزاف ورخيصه بزاف، وان شاء الله تدو منها بزاف. شابه هذه ال tapis 320 mille. شحال فيها رشيد؟ متر ونص على زوج. تاع الريش هذه تحبوها، هذه تاع الريش، هذه شابه شابه بزاف، فيها الريش هذا وفيها هذه واش antidérapage فاني، شابه شابه بزاف. 320 mille وفيها كاع les couleurs. 320,000. انا نخدمو معكم بال10,000 وال15 mille. مرحبا بكم خاوتنا، خاوتنا في Alger، في البليده، في بومرداس، في كل مكان، في عين الدفله. المهم 48 ولايه، مرحبا بكم. خواننا في المديه رواحوا، مرحبا بكم. القصر البخاري، واسمها هذه ثاني رشيد؟ بني سليمان. بني سليمان، العميريه، ارواحوا مرحبا بكم. رانا متواجدين في البليده، ولادي عيش، حي الجواجله، قدام سوق النور، قدام سوق النور. وراه قدامنا ثاني هذاك اللي يبيع كلش 10,000. ارواحوا خاوتنا مرحبا بكم. دخلت هذه شابه، هذه ال couverta هذه 6 pièces وال guêpière شابه ما شاء الله الكريم، وست بياسات، ال drap الجمخايد تاوعها ما شاء الله. والسومه ثاني ما شاء الله 770,000. السومه بال garantie ما تصيبوها عند حتى واحد ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا. فيه ال rose تاعها، ودوك يدخلونا ال marron تاعها كاع les couleurs. والمخد 10 10000. اي المخيط تاع 10,000 جبنا منهم، دخلوا كاع les couleurs. ها زوج ب20 mille، زوج ب20 mille تاع باكستان. هذو normalement هذو تاع la Chine، هذو خرجوا خير من تاع باكستان والله اعلم. نجيب لكم كلش حنا تاع باكستان تاع la Chine. المهم الحاجة اللي ما تحلش نجيبوها، هذه ما تحلش باذن الرحمن، ما تحلش، شابه ما شاء الله. و 20 mille، 20 mille للزوج. تبديله. 20 mille للزوج تبديله كذايا ما شاء الله الكريم. خاوتنا مرحبا بكم ودعوا لنا معاكم، احنا رانا نخدموا معاكم بالصرف. هذا واش كاين، هذا واش عندك، هذا واش كاين، والسلعه اللي جبناها مازالت عندنا. ومرحبا بكم وبارك الله فيكم. وبالك دوكا نزيدوا لكم فيديو ان شاء الله الا كتب ربي. اليوم وين رانا؟ شحال رانا اليوم؟ الاثنين اليوم. بالك دوك شوية نزيدوا، عندنا جديد ثاني في الدار. ومرحبا بكم وبارك الله فيكم. بارطاجيو لنا غير الفيديو هذا، الله يعطيكم ما تمناو. عندنا واحد ال rideau شباب à rayures، شباب يديروه للكوزينه، للصالون، يديروا حتى في les salons يجي ما شاء الله الكريم، يجي قوة ولا اللي غلط حسين؟ شباب شباب بزاف. وراح نصولديوه، راح نديروا له سومه هبال باذن الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، خاوتنا في غليزان، في تيارت، الناس الكرامه، خاوتنا في مستغانم، في وهران، نرواحوا normal، رانا خاوتكم ورانا غير قدامكم في تيارت. هذا شحال دير له حسين؟ 40 المتر. 40,000 المتر. عندنا ال noir وعندنا ال marron، عندنا ال rose، كاش عروسه ولا العروس يوالمها، ال rose يوالمها. ها زيد عندنا ال vert وعندنا الباج هذا. زيد واش عندك ثاني؟ هذا بقى لنا حبيبه ثاني 50,000 المتر. في هذا اللون وال blanc. صح وال blanc. ها ال blanc، ها ال grenat تاعو 50,000 ثاني. 50. 50. هذا 50. زيد هذا ثاني، هذا شباب، هذا style français. français style واسمو المهم 50 المتر français. هذو احنا المهم احنا العرب خير من les Français، عندنا العرب خير من كلش. خاوتنا في Alger خير من كل حاجة. هذا شحال هذا؟ 100,000 المتر. هذا 100 mille. شباب ثاني شباب، هذا قوة ما شاء الله الكريم. مرحبا بكم خاوتنا، عندنا هذا 100,000. زين. هذا ثاني 100. 100 100. هذا 100,000 ثاني. تاع الترك. تاع الترك، تاع الترك، مو ما حنصولديهم كاع. عندنا هذا 100,000. هذا 100,000. 100. زيد. زيد كاين هذا 100 المتر. هذا ثاني شباب، هذا 100 المتر وفيه شوف ال motif تاعو. فيه ثاني، فيه شحال من couleur حسين هذايا؟ فيه ال rose، فيه ال noir، فيه ال grenat وفيه ال gris. هذا ما تنقش فيه، هذا تخليه 100,000 حسين. نقصو شويه، دير 90,000. اه يا دير له 90,000، المهم نقص لهم. هذا غالي، هذا غالي. غالي. ها شوفي الضربات تاعو، ها style ما شاء الله. في هذا اللون. كاين ال gris. كاين ال gris تاعو، ها ال gris تاعو. زين. كاين ال marron. كاين ال marron تاعو، ها هو ال marron تاعو، marron تاعو. زين. وكاين هذه noir، هذه noir. gris، gris هذا. gris. ايه gris، وكاين ال noir وكاين كاين ال rose. ال rose تاعو ها. ال rose تاعو ثاني ها. شباب. ها ال rose تاعو. المهم كاع les couleurs. زين. ها هو ال gris. ها هو ال gris تاعو شفناه، ال noir تاعو ها هو ثاني. noir. وعندنا هذا شحال هذا؟ دير لهم سومه شابه دير. هذا نحسبوه 140 المتر حسين. ايوا 3 ب 400، 3 متر ب 400. 3 متر ب 400. لا يلا يربح هيا. في هذا ال marron. هذا فهذيك، هذا فيه زوج بوندات. زوج بوندات. هذا غالي، هذا ماشي غالي، من الغالي، من الغالي. السومه. ثم ما شاء الله الكريم خاوتنا. هذا مبقاش منه بزاف. بقاش منه هذا. مبقاش بزاف. هذا ثاني دير له نفس السومه. كيف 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 كيف. هاو شباب، شباب، المهم تاع عرايس، مرحبا بكم خاوتنا العرايس، رواحوا مرحبا بكم. وعندنا ال nouveau، عندنا جديد غدوه ان شاء الله. ال vert. غدوه عندنا جديد، مرحبا بكم. هذا ال couleur هذا بال marron grenat، وكاينه هذه ال marron. شوف هذه. هذا ال marron شابه هذه. شباب شباب. هذا ال vert ثاني، هذا راه بالمقلوب محطوط. مقلوب. كي تحطوه. هذا واش عندك حسين؟ واش عندنا صوف؟ زيد. couette. couette. هذه شحال تصوب بها؟ والله ماني عاد برا، دير 700، دير 708 ها. 500. حبه 500,000. هذه. وهذه وهذه. وهذيك فوق كاع 500 هذا. وهذه ساس تاع الترك. هذه 400، هذه دير لها 400. روح quatre couettes drap وخاي. هذه زيد. 350. 350 هذه. 330، 330. 330. زيد، عندنا هذو ما صبنا حبيباتهم هنايا. 10 pièces، هذه 22 دير. زيد، واش عندنا؟ هذه دير الجملاين، صبنا غير حبيبات. وهذه دير 24، شغل جاية couette لداخل. كاينه هذه. زيد، هذه شحال دير؟ 220 هيا. 220. الله يربح، 220,000. زين، 220 rose تاعها. هذا شحال دير؟ هذا يا دير لهم سومه مليح، هذا دير وجيب خاي. دير لهم سومه مليح حسين، دبر راسك. 380. 380. 380. يلا يربح. 11 couettes drap وجيب خاي 6 D هذا. 6 D، مرحبا بكم. هذا كاش عروسه رايحة ما شاء الله تديها تديه شباب يروح معاها لدارها. هذا كاش couette هذه، ها كاش couette وال drap تاعها، ال drap تاعها ها هو، ال drap تاعها هو هنايا، وزوج مخاد، زوج مخاد ها. المهم كاع هكذايا اقلب روحك. les couleurs ها. ايه هذا هو couleur ال rose. les couleurs، كاين les couleurs ها. ايه معلقين هنا. ايه زيد عندنا شنو هذا؟ solde. هذاك شحال هذا؟ 250. 250. هذا والروج تاعو. الروج تاعو 250. قالوا لك حبات هذا. هذاك واش بقى؟ هذا 250. 250 ثاني soldé. هذا شحال دير له هذا؟ هذاك دير له شحال دير له؟ 450. 4 ونص. دير له 450. 580 هذا. 450. بقاو لنا حبيباتهم معلقين هنا. معلق هذا. هذا شحال دير له؟ هذا 250. 250. اي وهذا هي القاذفه، هذا اللي هذا. هذا 400، كان 600، هذا 400. 600. هذا ثاني شحال دير له؟ 400. 400. 400. المهم خاوتنا رانا نصولديو لكم باش تفرحوا، هذا واش كاين. وبارك الله فيكم، بارطاجونا غير الفيديو هذا، الله يعطيكم ما تمناو. و الفيديو بارطاجيوه، الله يجازيكم. كاش ما يلحق كاش وحده ما عندهاش ولا يفتح عليها ربي تجيك كاش ما تشري منايا. وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.